فاكره هو تاني. بص تحضري بقى من رقبته عادي كده كده. ايوه نزل راسك سنة اضحك. بص يا عم زي ما انت واقف كده تنزل على ركبك ارجع رجع كده اهو زي ما انزل انزل كده. اه احضري بقى من رقبته كده يا بصر. انزلي بقى انزلي معاه كده. ايوه احضري جاي من غير ما توقعي. يلا ارجع يا عم سنة. هنا انت راح فين؟ بس الهير وشك سنة على وش تاني. هلا واحد كمان معلش. هلا قال لي ايه؟ وسيب بقى من خلف وسيب من خلف صح؟ تمام. سيب بقى لوحده اوف. زي ما انت هنا بقى تطور لك سكيورتي. انت الزرار بتاعك كده شد ايدك كده عايز